خير ان شاء الله. مين هذا؟ الو، اهلين وسهلين. الحمد لله رب العالمين. مين معي؟ لك اهلين ابو حميد، كيفك معلم؟ شو اخبارك؟ لك شو وين غلبة؟ معك حق، شو ما قلت معك حق، انا مقصر، الحق بايدك. لك لا يا زلمة، شو الحكي؟ انا انساك؟ تنحس شريف شحاده ليتك، انا انسى صاحبي؟ الله يسامحك. بس والله يا معلم بعد ما سقط النظام رجعنا على البيت وعلى الحارة وعمرناهم من أول وجديد وزبطنا لهم الكهرباء والمي وهالشغلات كلياتها بتعرفها أنت. يعني هلأ لحتى فضي راسنا شوي. شو أخبارك أنت؟ شلون؟ يعني حريشك يا زلمة. أيام. لك بتذكر شو كنت تقلي؟ كنت تقلي والله يا صاحبي البلد انحرقت، والله يا صاحبي البلد دمرت، البلد صار فيها 50 ايد. بدك ان شاء الله فكرك انت انه سقط النظام دغري فيك ترجع على سوريا وتعيش مثل الاول. لك حبيبي سوريا بدها 100 سنة لحتى ترجع مثل الاول وترجع سوريا اللي بنعرفها. وانت هلا شو شايف؟ هاي سقط النظام ورجعنا على البلد وعم نعمرها الحمد لله رب العالمين، وهالشباب كلياتهم عم يشتغلوا وعايشين بحرية وامان اكثر من الاول، والقانون ماشي على الكبير وعلى الصغير، وحياة عيونك الشغلة اللي بنشوفها غلط بنطلع وبنتظاهر وما بنرجع غير يصير اللي بدنا اياه، الطريق بنكمله للاخر باذن الله. والمطارات ملانة كلهم مغتربين بدهم يرجعوا مشان نبني الوطن ايد بايد باذن الله. الحمد لله رب العالمين. كيف بدك تجي لعنا على الشام معلم؟ بتنور وبتشرف والله. يرحمك الله شو مرشح؟ بخشليتني يا زلمة. الله يعافيك يا رب، معافى. الله يسلمك، بيوصل بيوصل معلم. مع السلامة، الله معك. أنا مرحبا يامو، كيفك؟ شو أخبارك؟ إخواني وخالاتي كيفهم؟ إيه الحمد لله. أنا طالع مع رفقاتي، بدكم شي؟ بدكم شي معي؟ لا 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 تاكلي هم، أكلت الصبح. وفطرت زيت وزعتر، ما بتعرفيني بحبها؟ يلا. قولي لخالي يتمرن منيح، جاي مسرع أبو شدة. يلا مع السلامة.